سلام فراشاتي، كي دايرين؟ صحيحه؟ احوالكم؟ يا ربي تكونوا على خير وبخير، بصحة وعافيه. جمعه مباركة تدخل عليكم بالصحيحه وبالرزق وبالتيسير باش ما تمنيتوا يا ربي. في هذا الفيديو تشوفوا عروض ديال يوم الجمعة 3 نوفمبر اللي هما عرض وطني. وبسم الله على بركة الله نبداو بهاد الماطله ديال الوليدات الصغار. العبار ديالها متر 20 على 60 على 12، يعني العلو ديالها 12 سنتيم، والثمن داير لها 199 درهم. وكاين هاد التريكوات هادو دايرين ليهم 70 درهم، كاين ديال البنات وديال الاولاد، يعني 12 عام 10 سنين، دايرين لهم 70 درهم كما قلت لكم. كاين جوج الالوان في ديال الاولاد وفي جوج الالوان ديال البنات. بالنسبة للاولاد كاين هاد الكرونه، هذا راه غير التريكو غير فوقاني ما معاهش السروال. انا غادي نفتحوه تشوفوا الشكل ديال الثوب ديالهم. ها هو الشكل ديال من الداخل سخون. كاين هاد اللون الكرونه وكاين bleu marine. وكنتمنى تشجعوني وتخلوا لي like وديروا لي تعليق، والناس اللي ما اشتركوش في القناة ينضموا للقناة، مرحبا بكم كاملين. الناس اللي معايا من الاول والناس اللي انضموا للقناة كنقول لهم مرحبا بكم. بالنسبة ديال البنات كاين هاد اللون هذا ال rose بارد حتى هو 70 درهم، نفس الثوب غير الالوان المختلفين. وكاين الموف بارد ها هو غادي تشوفوه، هذا راه موف راه غير مع الضوء ما بينش انه بان بحال البيض، راه هو موف بارد. ودابا غندوزو للعاب، العرض ديال اللعاب. كاين هاد اللعبة هادي دايرة لها 150 درهم، هاد اللعبة ديال التمساح راه كبيرة البنات هادي، انا غنخليكم الصورة ديالها، يعني كيركبوا على الوليدات، دايرين فيها هكا البلايص فين يجلسوا. هاي الشكل ديالها دايرة لها 150 درهم، يركبوا على الوليدات بحال يتزعلوا بها. المهم مزيانه تكون في الدار هكا، يعني تشغل الوليدات شوية ويلعبوا. وكاين هذا البيرو هذا دايرين ليه 550 درهم، العبار ديالو 74 ل 32 ل 90 سنتيم. شوفوا اللعبة الثانية دايرين لها 30 درهم، هذه ديال التوازن ديال الارقام، يعني فيها الارقام، فيها 17 بياسه، يعني كاين هكا بحال الميزان كيحطوا الارقام واش كاين الهابط الميزان ولا مقاد. المهم لعبه يعني كدير كتسليه للدراري. بالنسبة للسن خاص 3 سنين والفوق. وكاين هاد اللعبة حتى هي ديال 60 درهم، دايرة لها 60 درهم، فيها 512 بياسه. هذه الفسيفساء، يعني كيبقاو يركبوا بهذوك البياسات، كيركبوا اشكال ديال الحيوانات ولا منازل ولا طيور. انا هادي زعما شنو هما النتائج ديالها على هاد اللعبة، شنو كتنمي. وكاين هاد اللعبة الثالثة، هادي اللعبة ديال البطريق دايرة لها 100 درهم، حتى هي هاد اللعبة 3 سنين الفوق عادي يقدروا يلعبوا بها الوليدات. هادي يعني كتحط البطريق وكيبقى يتحلق في هذوك الدريجات هكاك. الشكل ديالها هو هذا. وكان داير حتى التلفاز 43 بوص داير لي 2499، يعني 2500 درهم قل درهم، 43 بوص، الماركة لايف ماكس، فيه اليوتيوب فيه les applications. انا نخلي لكم الصورة ديالو. هاد الماركة معروفة، وهاد التلفازه الصراحة زوينة ما ندموش عليها، احنا مفيت منا مجربينها. وحتى لهنا كنقول لكم شكرا لكم، وصلنا نهاية الفيديو. كان هادو هما عروض ديال اليوم الجمعة 3 نوفمبر 2023. شكرا لكم، كنتمنى انني كنت خفيفة على قلوبكم. ما تنسونيش من اللايكات وتبارطاجيو الفيديو وتشاركوا في القناة الا مازال ما اشتركتوش. شكرا لكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.